لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن وتعز من ومن يفعل ذلك فليس من الله في
وإلى الله المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا ووجدك فأما اليتيم فما وأما بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. شاء
سبحان الله. إن